عسلامة، مرحبا بكم، مرحبا بكم فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية يا ربي. ان شاء الله تكونوا مرتاحين البال ومرتاحين في صحتكم وفي بالكم وفي كل شيء. ربي يعطيكم ما تتمناه، وان شاء الله الناس الكل اي واحد يتفرج فيا ان شاء الله ربي يفرحه وربي يعطيه ما يتمنى يا ربي. انا اليوم قمت حسيلو بعد كل عجاج وكل الدنيا، انا كل وين ما تشوفوا فما عجاج في تونس اعرفوا شيء ما بعد العجاج هذاك باش تراوها تسيق في الدروج. حزيرو خاطرني ما نحبش نسيقو. اول حاجة دروجي يخوف مسيب، وثاني حاجة على الماء والله نسيق وبالحق اكا حدني. pourtant مسانسه راهو قبل كنت نطلع كاوتشو ونبدا نبيجي كذيف حسيلو الماء نوصلو لشافة نابل. اما تويكا الحقيقة او جيني في التعب نعبي بك البانو يعني ونطلع ونهبط باش نعبي. اما normal الحقيقة البانو هذيك كيما شفتوا سيقت بها كيكا، واستعملت بانو اخر لل partie اللوتانيه، على خاطر كيما تعرفوا يعني الازمة نتاع الماء اللي عندنا اكيد مانيش باش نطلع كاوتشو ونبدا نبيجي كذيف نصيب في الماء هكا juste باش واحد يسيق بالحق. ضميت ضميت اما قعدت الدنيا ما نحكي لكمش، وزيد صبت شوية مطر. عرفتوا كلي مش عجيجة تنجم تسكر دنيتك الكل وتكنسو، ليه او لاني مطبع يعني مستحيل يتنحى بالضمانة كهو. وليت ايا قلت لا فايدة، يعني لازم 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 سيقتو هكيكا. والبنوات راني ما نعبيهمش على الاخر خاطرهم بزان عليا، donc نعبي اقل من شطر presque نعبي ونسيقش باش نعمل. الحمد لله يا ربي، والله راني كنست وكل وباقي عرفتو كلي ما نجمتش، قعد مطبع وقعد هنا ضميتو، راني ضميت الدنيا الكل. قلت باش ما نسيقش قبل ما نبدا نصور معاكم، يا اخي كي ولا تسيق وكل قلت اي خلينا نصور. لقيتها كيما قلت لكم مطبع هكا هو، قلت لي فايده ميسالش مرة في القداش لازم منها، يعني لازم كلي هكا مرة في القداش واحد يسيق. وانا والله بالحق يقلقوني على الاخر، يقلقني الدروج que ce soit الدروج هذايا والا عندي راني دروج اخر، والدروج هذايا ما نستعملوش ديما ديما، عندي دروج اخر امن على الاخر. اما لا اله محمد رسول الله يقلقوني فيش خاطرهم مسيبين منهم للي خلقهم، يعني ما همش كلي دروج مقبي. والله انا دروجي هذايا كان يعني نلقالو حل باش نقبيه، صدقوني نبجلو على اي حاجة في الدنيا، tellement نتعذب، راني نتعذب ما نحكيلكمش. ساكا مهما تنظف مهما تعمل باقي ديما مغبر ديما بالعجاج، كان صبت مطر حاسيلو الدنيا تتلكك. ما نعرفش بالحق، ما نعرفش البنية شنو في مخه باش يعني باش عمل الدروج بالطريقة هذيك. ربما حب يربح espace، خاطر راجلي قال كان جا الدروج مقبي راهو ال partie القداميه، يعني ال partie نتاع ال hall هذيك الداخلانيه من باب الدار لك المراية هذيك الكل، قال لي راهي ما فماش. بصراحة انا نستغنى عليها ال partie هذيك وما حاشنيش بدروج مسيبه كيا. والله ما تصوروش بالحق، يعني واحد على قد ما يقضيها على قد ما ينظفو باقي مسخ. هنا جيت لل terrasse، ال terrasse هذايا اول مرة تشوفوه معايا، ال terrasse هذايا من برا يعني من داري من برا. جيت قلت هاي برا خاطر كما نسيقو. انظروا بالحق، انظروا الطبعة، مش عجاج طبعه، مانيش باش نكمل خاطر هكا تحير شوية هواء قاعد يطيح لي في ال support وفي التليفون. حسيل والله طاح طيحه، حسيل استر ربي وبرا هكا الحمد لله. هذوكم حوايج نشرتهم خليتهم حسيلو يشيحوا، قلت لكم في الشمس يزيدوا هكا يتنحاو يتقروشوا كيما نقولوا احنا. le temps اللي انا كملت حسيلو تسيقه هكايا، عرفتوا كلي صحيح ماهيش بحق، يعني مش كيما ما نحب كيما ما نحب، اما quand même surtout ال partie هذيا يعني كان ناخذ نسيقها تستهلك لي برشا ماء، خاطرها مصهلبه يهبط الماء طول يهبط طول، يعني يتعدى طول الماء، تعب مش normal. باهي كملت c'est bon كيما قلت لكم قصيت على خاطر شوية هو دوبلكش يريح، والله دوبلكش طيح لي ال support، donc خفت على التليفون وليت قصيت على التصوير وجيتكم من هنا. c'est bon كيف كملت دروج اللوطاني كرشت لاجاكس هذيك لازم منها بصراحة، تخلي هكا اللقه باب الدار، تخلي الريحة فاوحه هكا. عملتها وشوفوا معايا تو الدروج كيفاش قدام الباب والتراس حسيلو والله يشعل شعله، ان شاء الله ان شاء الله يقعد حتى 3 ايام هكيكا، مش جمعة 3 ايام. أما normal يعني تو نكنس كونسين وما يقلقنيش، فهمتوني؟ مش كيما يعني بالطبعة. هاكا ولا يشعل، والله في لحظة شاح، في لحظة. هذوك ممكن كنت نتاع الماء في الدروج، خاطر ولدي جا وساقو قعدت مبلولة هكاك، عملهم لي لكلكهم لي. اما تو يشيحوا بالوقت بالوقت، الدنيا شاحت tellement الشمس قوية هكا هو. المهم كملتو، نظفتو حسيل وارتحت منه. بعد دخلت طيبت الفطور، يعني راهو مش هذاك هو في ناري. دخلت طيبت الفطور ودخلت للبيت هذيا. بالحق البيت هذيا على قد ما هي هزت لي حاجات وعلى قد ما هي مرتحتني، على قد ما هي مأزمتني. والله والله نستنى وقتاش هكا بنتي ربي يسهل تكبر شوية ونبدا هكا نخمم باش نعملها لها، يعني باش تولي بيتها وينقص منها القربج. بصراحة ولدي ما عندوش dressing في بيتو، مازلت ما ركحتلوش dressing في بيتو، هذاك علاش نحط له دبشو في ال partie هذيا. يعني للي باش يسالني، هذاك علاش نحط الدبش الكل هنا. باهي، انا ال dressing هذايا فيه حوايج صيف، فيه حوايج شتاء، في عرفتو كلي نقل. مثلا ال dressing نتاعي وقت الشتاء تلقى فيه كان حوايج شتاء، وقت الصيف تلقى فيه كان حوايج الصيف. حاسيلو في بالي في التو يعني وانا نقادي، في بالي juste نهبط حوايج الصيف نتاع ولدي، خاطر القجار الكاميرا ريتها هبطت كي طاح support ولات ولا اللي يشد لي، يعني كي تحت ring light فما هكاك الوحدة اللي خارجة تشد التليفون، ولات ترعش شوية، لازمني نشوف كيفاش باش نكبسها. الكاميرا كانت طالعة هكا الفوق يا اخي هبطت يعني. حاسيلو القجار الفوقاني هذاك déjà تشوفوا فيهم طويين راهو ريحتهم فيه وحال نغسل لحد شيء، juste نحط الحوايج نظاف، مثلا حوايج شتاء نفرزهم. هذاك يعني باش نحكي لكم على ال principe نتاعي. حوايج الشتاء نفرز اول حاجه، كيما شفتوا يعني قجر الشتاء فرزت قريت منه اربع قطعات. شنو الحاجات اللي مازالوا ربي سهل عام جاي يجيو الولدي؟ باهي، اللي ما عادش يجيوه يعني نحيهم عندي لشكون نعطيهم. ونحط كان الحاجات اللي مازالوا يجيوه، ما نحطش الحوايج الكل وربي سهل عام الجاي كي نحينا ربي بخير نعاود وقتها نولي نشوف هذا يجي وهذا ما يجيش. لا، انا déjà من تو نعرف روحي، نعرف ولدي شنو يجيه العام الجاي، شنو الحاجة اللي يشك فيها نخليها. اما الاغلبية يعني نعرف، ما عنديش علاش نشك، فهمتوا؟ اصلا شكيت هنا في مريول هذا وبعديك نحيته، يعني حطيته هكا كي جيت نحط فيه فميك عشان نحطه الفوق، من بعد قلت خليه، ومن بعد دوك حليته وقلت لا مستحيل، خاطر déjà السنة يعني يديه قصار عليه. اوينو نركح، يعني نحط حوايج الشتاء في القجر اللي كان فيه حوايج الصيف، نهبط حوايج الصيف هيكم تشوفوا فيهم مطويين مستويين مطلوقين، juste هكا طلقه خفيفة زدتها واكاهو. هنا في بالي نعمل juste حوايج محمد، قلت إيلين مازال بكري باش نلبسها حوايج صيف جمله. ومن بعد قلت ليه حوايج إيلين في ال dressing بحذايا، يعني خاطرها مازالت صغيرة وكل وترقد بحذايا وكل شيء، حوايجها بحذايا. بعد قلت ليه يعني باش نحي لها حوايج نحطهم هنا مع في بيتها، يعني هي بيتها راهو هذه في بيتها هنا. و القجار يعني زوز اقجرة وكلت لي من البلاكار الوسطاني هذوكم، بصراحة كانوا منقصين عليا برشا حاجات، يعني نحس في ال dressing نتاعي ماهوش اللي مش كيما نحب هكا. باش نحط لها هنا حوايج الصيف، juste تويكا مخليت لها غاديكا الحوايج اللي هكا تاع ال période هذيا نتاع الربيع، le temps اللي الدنيا سخنت على الاخر تولي direct حوايج من هنا. وهيكا يعني وهبطهم. قلت باش نشوف اش عندي واش ما عنديش، باش نعرف شنو واش نشري لها، يعني فهمتوني؟ باش نقعد هكيكا لاخر لحظة مانيش باش نعرف شنو نشري بالضبط. Effectivement لقيت عندها برشا مراول وما عندهاش شوارد جملة جملة جمله زاده، يعني هكا نتاع خارجه هكا هو. هنا جيت لل dressing اللي بالجنب، يعني هو نفس ال dressing اما في partie من غادي و partie منا. ال partie هذه حسيلو من الفوق نظمتها راني في رمضان، اما ما نعرفش شنو راجلي مد من الفوق. حسيلو نحالي الملحفه وكل خليهم منظرهم خايب، وانا ما نحبش الحقيقة المخدة ذوك نتاع فرش كبير، تاع فرش يعني مطروز وكل، ما نحبش تهلكولي بالغبابر. معليش معليش هكيكا معريانين، surtout حاجة الفوق ما نستحقهاش. وهذوكم chambre لات لقيت عندي زوز انا خبيتهم راهو بداية فميكا. ومن بعديكا قلت لا خلينا نطيشهم على خاطر يعني انا متذكرة اللي هما مفلوقين، نهارتها خبيتهم ما فهمتش علاش نخبي فيهم. حطيت كرسي البحر هذاك و déjà هو محطوط من نصلو، وخليت كان زوز chambrellettes هذوكم، ربي يسهل حد ما اول ما نمشيو للبحر نهبطهم ويوليو على طول اللوطه. هذوكم veilleuses نحيتهم من بيت النوم كيف كيف، قلت en cas où نهار ظهرلي باش نعاود نحط veilleuses فوق les tables de nuit نمدهم، يعني ما عندي علاش نطيش فيهم، رغم اني فيهم واحدة هاك ال cercle البراني هذيك نتاعها طاح، اما بال colle ترجع يعني عادي. باهي، جيت تو هبطت اللوطه، يعني غطيتها الفوقانيه ريقلتها وهبطت اللوطه. هنا عندي حوايج هذوكم، يعني القجر هذاك راكم تشوفوا فيه مطوي مريقل، اما القجر يعني ما فيه حتى شي déjà، في فولارات باش نحيهم، عندهم قديش قاعدين فم باش نحيهم نعطيهم لشكون. هذوما اللي نطوي فيهم هنا انا مخبيه déjà، يعني كل نهار نظمت السده اللي فوق ال salle de bain. يا اخي لا اله الا الله محمد رسول الله. حاسيلو لقيت عندي يعني باش نعطي حوايج هكا متاع محمد وهو bébé. يا اخي مدك حاجات souvenir اللي انا مخبيتهم، يعني خليتهم له، كيما اول لبسه لبسها كي تولد، كيما اول لبسه روح بيها من ال clinique، كيما لبستك السبوع، كيما متاع اول عيد فازيت هذوكا. وهذوما اللي تو ريتوني نخبي فيهم والله كنت باش نعطيهم، يعني خاطر سيد لبسات عاديين. يا اخي قال لي لا خليهم خبيهم لاولادي. باهي، قلت له يا محمد، يعني ما نحبش حاجة يقول لي يعني ما تطيشهاش وانا يعني ما تخرجهاش من الدار وانا نخرجها له، خاطر بعد والله يرجع ويتفقد هكا. وليت حطهم فميك هكاك رميهم رميهم، قلت له برا ارمي غادي، باش déjà يعني باش ننظمهم انا القجره هكا. يا اخي قد يعني حطيتهم في هذوكم. الحقيقة مانيش شاريتهم ولا حاجه، راهم تاع البد، يعني من الزهاز نتاعي ما طيشتهمش، جبتهم معايا في الزهاز فيهم البد، مش فيهم البد الفد، احنا نفرشوا الفرش يعني في العرس، اما يعني ما جبتهم فارغين هكيكا متاع البد ما طيشتهمش خاطر نعرف روحي نستعملهم انا. هكا قعدوا مخبين، حاسيلو وين ما نستحق نجبدك عايبه، مازال عندي برشا. يعني هنا هذيا باش بعثتهم لي صاحبتي، حاسيلو ربي سهل الين تلبسهم 3 سنين اخرى، صدقوني والله العظيم. حاسيلو قالت لي انا ما عندي ما يعني ما عنديش وين نحطهم وعازين بيا باش نطيشهم ولا نعطيهم لاي حد، ما نحب نشوف بنتي لابسه. قلت لها باهي يعني ابعثهم. يا اخي حاسيلو لقيتهم عرفت لي كبار كبار مش normal، يعني ربي سهل الين تبدا عمرها 3 سنين ونص 4 سنين باش تلبسهم. والحقيقة فيهم هكا حاجات تنجم تلبسهم عام الجاي ان شاء الله، ربي يحيينا بخير يا ربي. وليت قالي تلبسوا هكا قراب، ربي سهل عام الجاي وكل. حطيتهم في القجر في ال dressing فميكا، هكا عندي قجر خاص بيها، والاخرين الكبار برشا مديت واحدة اخرى متاع لبده وحطيتهم فيها. والله صدقوني صاحبتي هذيا منهم مرة عامله مرمى يعني في دارها ومشيت نعاون فيها، هكيك لقيتها عندها برشا دبش متاع بنتها وهي صغيره، يعني متاع عمر العام عامين. قلت لها طيشهم، يعني اش تعمل، اعطيهم لشكون، اش تعمل بيهم، فهمتشي؟ قالت لي ليش نخليهم لبنتي؟ قلت لها اني بنتك. قالت لي بنتك انتي؟ قلت لها بنتي اني بنتي انا وقتها يعني ولدي وبنتها presque نفس العمر. قلت لها بنتي اني بنتي، يعني الله اعلم انا وقتاش نزيد bébé اخر، الله اعلم باش نجيب طفله ولا مش طفله. قالت لي خليهم فم لين نجيب طفله، قالت لي مستحيل نخليك ما تجيبش طفله. هكا حاسيلو effectivement والله تو تشوفوا الحوايج اللي بعديك باش نهبطهم تاع ايدين، يعني باش تلبسهم السنة ان شاء الله. والله نهار اللي عرفت اللي انا عندي طفله، حاسيلو بديت تبعث لي وتقدس في الدبشه، قالت لي قلت لك شي هنا هكا. حاسيلو قعدوا نصابوا، يعني ما صار لهم حتى شيء، والحمد لله عندي l'espace وين نحط، donc ما يقلقش. هنا اكم تشوفوا حاسيلو نفرز في الدبش انو اللي ربي يسهلك قريب تلبسوا، يعني السنة مستحيل السنة هذوكم تلبسوهم نحيتهم، عام الجاي ان شاء الله، ان شاء الله ربي يحيينا بخير. وهذوما كبار برشا، يعني نتاع 3 سنين هكيكا، 3 سنين 3 سنين ونص باش تنجمش تلبسهم. هكا هو رتبتهم حطيتهم هكاك à côté، حاسين وليتو فم باش في وحده transparent شوية ونحطهم هكا في الشافه. نعرف روحي يعني انا déjà السده ديما ديما السده اللي فوق ال salle de bain نتفقدها، مانيش اللي حاطه فيها حاجات ننساهم. وهذوما صغار على ايلين ومازال عندي باش اخر صغار، عندي شكون شيولد في ال famille. حاسيل وقاعدة عرفتوا كل حاجة هكا c'est bon صغار على بنتي ومازالت جديده، يعني باش نحطها في ال sac هذيك ونعطيها لها. يعني ماهيش حكاية راهو عبد عزيزه، يعني انا حوايج ولادي عزيزه عليا، ما نعطيهم كان عبد عزيز عليا. الحقيقه نتاع ربي، يعني باش نكونوا واضحين. هنا ذوما الحوايج اللي شفتوني قبيليكا نحيتهم حاسيلو باش نحطهم، يعني مش نحطهم وين تلبسهم. عندي قجر اخر فيه حوايج شتالي تلبسهم ربي سهل عام الجاي، وهذوما تلبسهم في الصيف، يعني راكم قدامي هكا باينين. وهنا إلينو بحذايا حاسيلو تحب تمشي لل ring light طيحو. انا يا إلين يهديك ربي يزيه ما كلي صبطات اليوم. والله عرفتك اللي تفهمني هكا كي تشوف les grimaces نتاع وجهي تبدل هكا ونقولها ليه هكا، يعني وانا هكا محالة عينيا ومش نصيح ولا، اما تفهمني يعني تفهمني. هنا هذوما شوية من حوايج الصيف متاعها هي، يعني متاع بنتي عمناول خليتهم وقلت مازالوا يجيو قدها، والاخرين محطوطين غادي كان بحذا قجار خوها تو تشوفوهم معايا. حاسيلو ركحت بالحق كي دخلت لل dressing مانيش فاهمه روحي شنو باش نعمل وشنو مانيش باش نعمل. خلينا نقول لكم هذوما الحوايج souvenir، يعني اللي انا باش نخبيهم، كيما هذيك اللي لبستها اول لبسه كي تولدت، يعني حد ما تولدت لبسوها لها. الروبه البيضة هذيك كيف كيف شريتها لها في عرس بنت عمتي. هذيك نتاع clinique نتاع محمد، هذوك نتاع محمد وهو صغير، قرونيه نتاع الترجي. جيبه هذيا مثلا نتاع إلينو خيطت كعباليه وكعباليه كيف كيف. روبه ذيك روبه العيد نتاعها اول عيد، يعني عمناول. عرفت حاجات هكايا بصراحة ما يتعطاوش. هذيك لبس محمد دروح بيا من ال clinique. حاجات كيف من هكايا لا يتعطاو لا يتصدقوا لا حتى شي حتى شي، على خاطر حاجات بصراحة يقعدوا souvenir. انا والله لبست العيد ميلادي نتاع العام انا واختي امي لتو مخبيتهمنا، donc يعني يقعدوا هكا يقعدوا souvenir هكا. ها شنو كنت نحكي؟ اي قلت لكم كي دخلت للبيت كنت هكا نعمل dressing نتاع بيتي، من بعد قلت فاش نعمل انا يا اخي شبيني dressing البيت هذيا داخل بعض وانا نزيد نجيب له دبش ولا هاي. خليني نركح مخي نركح افكاري. حاسيلو في القجار هذاك من الفوق حطيت juste الحوايج اللي يعني شي تلبسوا ربي سهل عام الجاي. في ال partie الاخرى كيما شفتوا كسراو الجين وكل هذوكم حوايج راجلي نتاع الشتاء، وراهو مازال في ال dressing نتاعو مازال عندي حوايج هذوكم كلي نقصتهم كل نهار معاكم. اما شنو حاسيلو هكا خليت له، يعني خليت له l'espace مازال يزيد يهز برشا، فهمتوني. والقجار هذاك خليته ليا انا زاده باش نجيب الحاجات اللي عندي في ال dressing نتاعي، خاطر نقصت اما عرفت كي حطيت يعني نقصت الدبش و مازلت باش نزيد نجيب. انا الحقيقة دبشي نخمم، عندي قجار هكا الفوق يسيع لي بالقدا بالقدا، مرة نقول نخلي فيه فميكا، مرة نقول نجيب لهنا. انا وما نشوف اذا دبش راجلي حسيته باش يدخل بعضه هكا فوق بعضه فميكا، نجي نخلي كان دبش راجلي هنا، وانا القجار هذاك normalement يسيع لي حوايج، يعني كبير على الاخر. باهي هذيك l'aspirateur اللي حكيت لكم عليها كان شفتوه في الفيديو منعرفش الاخر ولا اللي قبله. الخرطوم تاعها تقسم لي. اللي بالحق اللي عنده خرطوم، اللي عنده يعني aspirateur كيف من هكيكا وهي تهلكت ما عادش تتصلح والاكسسوار نتاعها ما عنده ما يعمل بيه، اما والله يخلي لي commentaire ونشريها من عنده، يعني نشريها من عنده الوحدة الاكسسوار، على خاطرني ما لقيتش. درت حتى في كل يبيعوا هكاك الدبش المستعمل وكل وما لقيتش الجمله، الله غالب بالحق. يعني هي ما بيها حتى شيء وتنظف بالقدا الحقيقه، ما نحبش نخسرها، يعني باش نقوم تو نشري واحدة اخرى وهي مريقله. والله في يدي تقسمت، انا نجبد بها هكا عمناول هكا عمناول في رمضان وقتها قاعدة ننظف بها في الزرابي، حسيلو في يدي تعملت تقسمت لي، الله غالب. دافع الله ما كان اعظم فميكا. حسيلو le temps اللي نلقى واحدة خرطوم كيفها. حسيلو هناش نحط قلت كل فليجة وكل وحدة متاع الحمام وكل، قلت نحطهم في ال partie هذيا، خاطر ال partie هذيا عرفتوا كلي ما نستعملوهاش ما تتحلش فيها، يعني كيما نقولوا الحاجات الزايدة باش الحوايج اللي ما نلبسوهمش، يعني متاع ال saison متاع تبديل les saisons، ونحط فميكا احسن. هذوما soupline، حاسيلو كل قجر نحط فيه وحده soupline. ريحه الحوايج بالحق l'astuce هذه البنات عملوها ورحمولي على والديا. Que ce soit في البد نحط هكا شكاره يعني كل قجر تحط فيه شكاره هكيكا، ريحه الحوايج تقعد فاوحه فاوحه فاوحه، on dirait لا خبيتهم لا قعدت قداش من شهر ما لبستهمش لا حتى شيء. والله العظيم والله انا ما نكذبش عليكم، في وسط العام كي ما كان تلقاني نقضي وما تلقاش عندي soupline، نمشي كان نخطف منهم كعيبات ترسيلي حاسيلو، كي نجي نبدل نعاود نشري هكا ساعات، يعني كعبه ولا زوز، باكو ولا زوز، الباكو فيه ثلاثة، والله ما نعرف قديش بالضبط. باهي، هنا عاودت رجعت قلت ايا انا تو ركحت بالحق، يعني ركحت ال dressing الاخر بالكدا وكل شيء، قعد هنا نعمل نهار اخر الحوايج ايلين، ايا خري قالهم ومخي رايض. حاسيلو من تالي هكا عندها زادا شوية حوايج اللي عمناه ولا خليتهم، قلت هذوما يجيو هالسنة، يعني فهمتوني شنو نقصد. هكا حطيتهم حاسيلو هبطتهم نظيفات، ريحتهم فاوحة، امورهم واضحة. حوايج الشتا مازال عندي حوايج مغسولة باش نحطهم، يعني حط déjà تو c'est bon، نعمل في المونتاج حطيتهم رجلتهم. وحوايج راجلي هذوكم تاع الصيف نحطهم الكل مع بعضهم فرد قجر، وان شاء الله ان شاء الله يمكن الجمعة الجاية نقلو دبشو. يعني انا الحقيقة هو وقت اللي يقول لي c'est bon، مش يقول لي وراه انا راه يولي ça y est يمشي لل dressing هذاك، ال dressing هذاك ça y est بدا يدخل بعضه، وال dressing الاخر بدا يدخل بعضه، وقتها نفهم اللي انا لازمني نبدلو. حتى كان نقول يقول لي لا، الدنيا مازالت بارده، وهي الحقيقة الدنيا مازالت باردة على شوارت، يعني مازال يلبس في السراول هكا. ان شاء الله يمكن جمعتين اخرى كيكا هو اخر ماي يولي يبدل. هذيك الجبة متاع سليم توا ما باش نهزها، خاطر هذيك اول حاجة يسالني عليها يعني كي ياخو باش يصيف، خاطر كي يلبس شورت ما ينجمش يدخل للجامع، يولي يهزها ديما معاه، يلقاها يعني ديما معاه. وعنده واحدة اخرى مانيش عارفة عليه وين ضيعها ولا اني عارفة عليه، هكيكا غامقة شوية، يعني ماهيش كلي بيضة في سما تتمسخ، مانيش عارفة عليه وين هي. هنا خذيت علقت لها هكا ريب وذوكم نطويهم نرتبهم حاسيلو، حطيت هنا الحوايج متاعها، وان شاء الله عرفتوا طلعت يعني بالحق فهمت روحي شنو لازمهم، شنو لازمني ناخذ لهم اولادي تويكا. إلينا عندها مريول، يعني à part اللي صاحبتي بعثتهم لها، انا déjà عمناول خذيت لها هكا او نحط فيهم هكا من هنا، ذوكم كلهم جدد، يعني جدد شريتهم لها عمناول وما لبستهمش بنتي، خذيتهم لها كبار شوية للسنة، لقيتهم وقتها soldés خذيت لها. حاسيلو المايوات انا شريت لها حاسيلو زوز مايوات، وصاحبتي بعثت لي زوز بيكينيات، وعندي صاحبتي اخرى شريت لها، ما عرفتش تشوفوا نتوي فيه مايو هذاك او باين الاولاني هذاك مايو، اللي تحته زاده maillot bleu هكا بنكت. حاسيلو صاحبتي تقوى شريتهولها. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله هذايا السنة يجيها. والحقيقة ما حبيتش نحطه مع الدبش اللي باش نعطيه، على خاطر قلت نشوفه يعني يجيها والا لا. الحقيقة عرفت اللي ما يخليلهاش لحمها هذايا، ما يخليلهاش لحمها هكا يتصهد بالشمس وكل. والله خذيته لها عمناول واللي ما حلاش شخت عليه، وعامت بيه مرة بنتي عمناول عامت مرة يعني ومرضت لي، صارت لها infection وكل، وليت ما عاودتش يعني عاومتها هكا. هنا نوري فيكم، رجعت بيكم بال dressing الاخر، قلت لكم partie هذيك راني نجيب فيها الحوايج اللي معلقه نتاع الشتاء نتاع راجلي ومتاعيا، كنا نعلق فميكا. والقجر هذيك نتاع خلود لازمني نهزها لها فيها باش نتاع قرايه نتاع بنتها. حطيت الحديد، حطيت هذوك نتاع البد فميكا زاده، aspirateur. حاسيلو عرفت كل الحاجات الزايدة اللي كانوا في ال dressing من غادي كنا نقلتهم فميكا، خاطر ذاك مسكر ما يبانش. كيف كيف الفوق مغطي مع الشمس، قلت على الشمس على الغبرة ولا كل شيء، حتى فيه لعب وحاجات. هذوكم حوايج الشتاء متاع محمد، هذوكم حوايج الصيف باش نرجعهم لل dressing الكبير، هذوكم حوايج الصيف متاع إلينو، كهو حوايجها يقعدوا هنا إلينو لين ربي يسهل نعملوا لها بيتها بصراحة. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله ربي يسهل. وانا الحقيقة يعني مازلت صغيرة، مازلت باش نخليها بحذايا. هذوكم مايوات، شابو متاع بحر، حاسيلو ولدي زادا حوايج ولازمني. هذوكم تونيات متاع الدار، هذوكم كهو متاع خارجه، لازم تونيات متاع خارجه وتونيات متاع الدار. وهذوكم الريوب متاع ايلين، هذوكم كيف كيف دوب لاكشي مزيد تسخن شوية هكا الدنيا نطويهم نحطهم الفوق. فميكا لبسه هذيك نتاع محمد، هذوكم جباب نتاع الصلاة زاده باش كي يبدا ماشي يصلي، او انه نحيت جباب نتاع الشتاء حطيت جباب نتاع الصيف حاسيلو يبدل بيهم، خاطر ديما يمشي للجامع يلبسهم، parce que كل يوم يمشي للجامع ولدي مع جدو مع بوه، اللي ماشي للجامع يمشي معاه. وتو نوري فيكم المستخبي ورا الكاميرا، ريتوني كنت ننظم يعني في ال dressing، تقولوا هذيا الدنيا قدامها منظمه، راهو لا يا البنات، راهو بالحق مش اللي تشوفوه صحيح. علاش نقول لكم ديما يعني بالحق حكموا امخاخكم، انظروا قدامي كيفاش الدنيا خايضه. يعني هكا حبيت نوريكم هكا شويه باش بالحق يعني كنتوا تشوفوا تقولوا شو ها تنظم في ال dressing والدنيا كل منظمه وهي تك تك تنظم وما خوضتش الدنيا. لا، الدنيا خاضت لي، البيت خاضت حاسيلو، يعني كيف الناس الكل، يعني راهو كيف كيف بالحق كيف كيف. اما الكاميرا تظهر كان شنو تحب انت توري. ريتو تو كيف وريتكم، انظروا ها يعني عندي كواغط في القاعة، عندي كل حوايج كريم بكري وانا تشوفوا فيا نرمي نقدس فيهم بحذا بعضهم باش نجيب شكاره من البيت الاخرى معبيه بالدبش déjà من ال dressing نتاعيا ونعبي فيها، او تشوفون يعني وانا نعبي فيهم شكاره كبيره. حسيلو يعني انظروا ها انظروا ريتو يعني هذوكم وين كانوا فميكا في القاعة وانا نرمي، يعني الدنيا تخوض راهو. يعني بالحق ديما نخدمو مخاخنا، ما نقولوش يا شو انا نقضي. انا قبل هيك كنت نتفرج نقول انا كي نقضي الدنيا كل تخوض، علاش هي تقضي تو ماهيش الدنيا خايضه عندها. ها وينو يا البنات والله العظيم على عينيكم. حاسيلو لميتك الدنيا تاك تاك. الفيديو طويل مني الحقيقه، قصيت برشا وريتكم juste وهي هيك خايضه، لميتها لميت لهم لعابهم حطيتهم فميكا، حاسيلو زدت طيشت لعاب زاده. تنشيفه هكا القاعة تلميعة بالحق ولات تشعل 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 ما نحكي لكمش. اما شنو ارتحت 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 والله اكثر من اللي تتخيلوا. بالحق حسيت روحي خفيت. انا البيت هذيك تبدا ايه منظمه، خاطر ايه هكا هو تخوض لي في الدار بالحق، تخوض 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 que ce soit les dressings تقوشي بالحق شنو اللي فيهم. والله ولدي ما نشلقش بيه مثلا كي يحل هكا وياخذ شي مت حاجه ولا ما نشلقش بيه الحق نتاع ربي. اللعاب هذوكم في ديما يتفرتوا، ما عادش عندي يعني ما نجمش تشدهم. نقول اويني au moins بيت اكا هو خايضه مش يخوضوا لي الدنيا الكل. وكا هو ربي يفضلهم، ربي يعيشهم يا ربي، ربي يفضل لكم صغيراتكم وميسالش، المهم هما شيخين وفرحانين في دويرتهم يا ربي وليك الحمد. والله بالحق يعني الصغير كي ما يلقاش راحته في دارهم وين يلقاها راحته. يعني انا بالنسبه ليا نخليهم على راحتهم الحق نتاع ربي، ما نقعدش كلي شدت كي البوليس واقفه على روسهم. وتويكا باش نوريكم هكا البيت كيفاش نضافت. كان بالحق تفرجتوا في الفيديو هكا للاخر وكل، يعطيكم الصحه وربي يفضلكم. ما تنسونيش في j'aime في commentaire، وربي بالحق ربي يبارك لكم وربي يفضلكم وربي يفضلكم العزيز عليكم يا ربي. ان شاء الله في خير، وان شاء الله كل عام واحنا حيين بخير. هكا نبدلوا وننظفوا، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر.